أنا قلت له كيف نطلع من الإمارات؟ هذه بلادنا، تعرف 10 سنين عشنا فيها. في فترات كنت أفكر أني أرد الإمارات حتى ومن غير ما يدري أبوي. أوروبا مو بالدولة هذه اللي تحررونها يا جماعة. يعني نعم فيها معمار، فيها نظام، فيها شعب محترم، فيها إنسانية، بس ما فيها ديانة. ما أحلى شعور أنك قايم من الرقاد بدري، كلهم راقدين وأنت تجتهد هم راقدين. خلكم راقدين، أقول لكم أنتوا خلكم راقدين. بس الصراحة السنتر فاضي. هذه أول مرة أشوف السنتر عندنا فاضي، ما في حد. شوفوا كيف. طبعا في العادة مكان مكتظ، الجيم مفتوح. الجيم مفتوح بيكون لي بروحي، ما حد بيتدخل فيني. شيء جميل. هذا الحركة ما سويتها تقريبا يمكن من 7 سنين يا ربع. ما قمت الساعة 5 عشان أتمرن. هذه ما سويتها من زمان، ويمكن إذا سويتها مرة واحدة بس. طبعا الموسيقى عالية جدا في الجيم هذا، فيمكن حتى ما راح أقدر أطلع أي صوت عشان الموسيقى هذه يمكن تجيني كوبي رايت على طول. وأنا مو بناقص عاد، مو بناقص. الساعة 6 الصبح الناس مستغرب ليش هذا شايل كاميرا، هذا جاي يتمرن ولا جاي يصور؟ يلا تعالوا نتمرن عاد. طبعا السويديين متعودين يقومون من الرقاد بدري، هم أول الناس يتمرنون، يصيرون شغلهم، منتظمين في حياتهم. عاد نبغي ننظم حياتنا مثلهم بعد، ليش؟ هم أحسن منا بشو؟ نحن بعد بنستوي أحسن منهم. طبعا وايدين يسألون في التعليقات انت من وين؟ انت شو اصلك؟ انت وين عشت؟ انت كيف تتكلم عربي؟ او انت كيف تتكلم خليجي وما ادري شو. فهذا القصة اللي بغيت اخبركم اياها اليوم، بس ما يعطينا الفرصة لين الحين. عاد بغينا نتكلم في الجيم، موسيقى عالية، فنتريل لما الضوء يطلع، لان الساعة 8 الحين وبعد الجو مظلم. تحس كأنه الساعة 9 في الليل يا رجال. اذا ما دريتوا لين الحين اني انا من الصومال، فابغي اقول لك انا اخوك ناجح الهلولي من جمهورية الصومال. طبعا وايدين اظني يعني متابعين للقناة عرفوا الحين اني انا من الصومال. وقصتنا هي كالتالي، ان نحن يعني كنا عايشين في الصومال ونحن صغار، وابوي هناك كان يشتغل وامورنا طيبة، يعني لا بأس الحمد لله ماشي الامور. بعدين حصل له شغل في الامارات العربية المتحدة لظروف معينة، ما قدر ياخذنا للامارات مرة واحدة، فسافر بروحه لمدة تقريبا 6 شهور هناك. بعدين قدم لنا طلب ويابنا الامارات. واحد باك بطاطس شكلين كالعادة. لا اصور نفسي. ليش تضحك؟ شنو لايف عامل؟ لا هذا لليوتيوب. على اليوتيوب. شوفوا اليوم بخبركم قصتي اللي وايدين يستفسرون عنها، بس المشكلة أنا في كافيه والكل يطالعني. أنا طبعا انتقلت للإمارات وأنا صغير، يعني ما أدري كان عمري أظني 10 سنين 11 سنة. طبعا ما كنا نعرف عربي،
ما كنا نعرف أي شيء عن الدنيا غير أن تعلمنا القرآن واللغة العربية الفصحى خفيفة شيء، يعني ما كنا نتكلم وايد. طبعا مريت بظروف قاسية في البدايات، يعني عانينا مع اللغة العربية معاناة شديدة جدا، ولي مواقف مضحكة أتذكر. أول يوم سرت المدرسة جلست جنب واحد ربيعي الحين من أفضل الأصدقاء اللي تعرفت عليهم، هو من مصر اسمه ماجد، اليوم صار مغني. كانت أمي تعطينا الزمزمية هذه اللي فيها يحطون فيها العصير والماء وهالسوالف، فأمي كانت حطت لي عصير يعني في الزمزمية، فجالس جنبي، فمع بين الحصص كل واحد بيشرب الماء وما أدري شو، فقلت له تفضل عصير، قلت له تفضل هذا شراب، قال لي لا ده مش شراب ده عصير، يأشر على الجرابات اللي عنده يقول لي ده شراب، قل له لا هذا شراب هذه جرابات. وما عاد نتفاهم، يعني أنا مشكلة أتكلم فصحى على قدي، يمكن عربي 10% بس ما أعرف غيره. فكان موقف مضحك من يومها لين اليوم. الحمد لله الولد هذا من أفضل الأصدقاء اللي تعرفت عليهم، والحين عايش في مصر وتفرقنا ودرس هندسة وما شاء الله عليه كمل حياته، يعني ما عنده أي مشاكل. يا جماعة أحس أني استويت أحسن في التصوير قدام الناس الصراحة. الحين أنا جالس أصور في الكافيه هذا، الناس كلها تطالعني كأني أنا في مسرح، فأحسن لي آكل وأطلع أسولف وياكم برا. شوفوا أنا تربيت في مدينة راس الخيمة، مدينة صغيرة جميلة جدا، مدينة الأم، هذه مدينة الذكريات، هذه المدينة اللي فيها ربعي أصدقاء الطفولة كلهم عايشين هناك. يعني مهما قلت لي تعيش في دبي ولا أبو ظبي ولا الشارجة، أقول لك لا، مدينة راس الخيمة هذه اللي ما زارها ما بيعرفها، يمكن وايدين حتى اللي برا الإمارات ما يعرفونها. مدينة صغيرة جميلة جدا، كنا ساكنين فيها لمدة 10 سنين، أمورها كانت طيبة. اليوم تعلمت درس يا جماعة، أني عمري ما أطلع أصور في المطر، خربت الكاميرا وخربت علي الجو. المهم يا الربع، مثل ما قلت لكم أبوي كان من ذوي الدخل المحدود يعني، وكأي أب في العالم كان يبغي لنا المستقبل باهر وتعليم أفضل، فالحمد لله يعني قرر ياخذنا للإمارات. العربي ما كنا نفهم يا الربع، العربي كان صعب. فالحمد لله رسبنا، بس يعني في السنوات اللي بعدها طلعنا من الأوائل. هذا كان يعني شيء درس تعلمناه. أحسن أدش مكان داخل مغلق، حصلت لي مكان في البرجر كينج. الجو اليوم سيء جدا، ما يساعد على التصوير، والكاميرا ما أدري حتى إذا تحمل المطر وهالسوالف. أنا مو من مواليد الإمارات، أنا طبعا من مواليد الصومال، والحمد لله في الإمارات تعلمنا الكثير في المدارس، وعندي أصدقاء الطفولة كلهم هناك. الحياة كانت زينة، يعني أول 2-3 سنين كانت صعبة علينا بسبب اللغة العربية. بعد ما تعلمنا العربي سيطرنا على الصفوف الحمد لله، كل واحد فينا أنا وإخواني كلنا سيطرنا على الصفوف، كنا من الأوائل يعني لين صف 6 7 8 9 أظني، لين بعدين الثانوية بدأ المستوى يتراجع شوي شوي، لأنه فكرة أوروبا جت في الرأس. فأبوي كان يشتغل هناك، يعني يعتبر مدرس إنجليزي، أو كان يشتغل في معهد لغة إنجليزية، وكانت الأمور طيبة الحمد لله وشغال. بس بعدين عاد يوم تكبر ومواضيع الإقامة تستوي صعبة شوية في دول الخليج، خاصة إذا أب عنده عيال، يعني كل ما يستوي الابن فوق 18 سنة لازم يحصل له كفيل ثاني على ما أعتقد، هذا اللي فهمته من أبوي.
أول ما دخل أخوي الكبير 18 سنة على طول طلع لأوروبا. طبعا قدم لنا لم شمل، ما استوى الموضوع الحمد لله، وقررنا خلاص نطلع من الإمارات. وهذا كان أسوأ خبر سمعته في حياتي. أتذكر ذيك الليلة يوم أبوي خبرني قال لي خلاص أبوي بنطلع من البلد هذا، بندور لكم بلد فيه مستقبل أفضل ونخطط للمستقبل إذا نقدر نروح أوروبا. أنا جاتني صدمة ما أنساها، يعني ذيك الليلة مقابلتي ويا أبوي استوى نقاش حاد جدا بيني وبين أبوي. أنا قلت له كيف نطلع من الإمارات؟ هذه بلادنا، تعرف 10 سنين عشنا فيها، ومرة واحدة واحد يقول لك بتطلع من البلد، كيف؟ أنت تحسب البلد هذه بلادك يعني. رحت أخذت لي جولة في المدينة كلها بروحي، أخذت لي تاكسي تمشيت في المدينة كلها وأتحسر عاد هذه المدينة اللي بتركها وبشتاق لها المكان. في أماكن كثيرة هذه يعني أماكن ذكريات الطفولة تعتبر، فتمشيت فيها. طبعا أظني نحن كنا بنسافر بعدها بأسبوع، حتى للأسف يعني كان ممنوع أني أخبر ربعي عن السفرة هذه، لأنها سفرة يعني تعرفون أنتم مو بالجوازات والسوالف. نحن كنا بنروح لسوريا، ومن سوريا عاد للطريق الثاني. شوفوا الفيديوهات كيف استوى الموضوع، خبرتكم كل الأسرار هناك. فالمهم الحمد لله يعني للأسف ما خبرت ربعي كلهم ولا أحد كان يدري، بس أقرب الأقربين واحد ربيعي يمني اسمه جلال هو اللي خبرته، بس هو الوحيد اللي كان يدري. وقلت له بالله عليك لا تخبر أي حد السالفة هذه. وفجأة الربع كلهم يعني لاحظوا أني اختفيت، حتى المدرسة ما رحنا. ما استوى الموضوع وأنا دخلت في حالة صعبة جدا يرثى لها يا جماعة، لأني أنا بين بلدين. أنا الحين في سوريا بين الإمارات. في فترات كنت أفكر أني أرد الإمارات حتى ومن غير ما يدري أبوي، بس المشكلة كيف تدبر عمرك إذا أنت تروح الإمارات بروحك، ما عندك أبوك، ما عندك كفيل، ما عندك شغل، كيف تدبر عمرك؟ هاي المشكلة. وأوروبا اللي مو بقادرين نروح لها. ف6 شهور أيام صعبة من أصعب الأيام اللي مرت علي. يعني الحمد لله أنا أحمد ربي وأشكره كل يوم أني تجاوزت المرحلة هذه. وأنا أشوف وايدين، يعني أنا أقدر أن الشباب وايدين يمرون بالمرحلة هذه في الوطن العربي، وايدين يراسلون الحين، بس يعني في وايدين يسألون أسئلة غريبة جدا يا جماعة. يعني واحد كأني أنا سفير يسألني أنا أبغي أروح أوروبا، كيف؟ أنا كيف ما أقدر أقول لك كيف. هاي شو يعني كيف؟ يسأل أبوك، يسأل أي حد مسؤول عنك. فالحمد لله أنا عاد خلاص مليت من سوريا، وضغطت على أبوي وضغطت على إخواني كلهم اللي بعضهم كانوا في أوروبا. في الأخير الحمد لله استوت السالفة، نزل القرار أروح لأوروبا تهريب. شوفوا الفيديوهات عاد كيف رحت، التفاصيل هذه بتحصلونها هناك. كنت أشوف أوروبا البلد المثالية، خاصة السويد والدول الإسكندنافية هذه، كنت أشوفها البلد يعني البلاد اللي ما فيها أي مشاكل. فكل ما أشوف الربع يعني يعقون زبالة وأنتم بكرامة في الأرض ولا في أي مكان، أقولهم في أوروبا والدول المتقدمة ما يعقون الزبالة. في أوروبا والدول المتقدمة يجتهدون في الدراسة. وأنا كنت من هذا النوع من الشباب النكدين، أنكد على الشباب كلهم، أي شيء غلط يسوونه أقولهم في أوروبا والدول المتقدمة. بس اكتشفت أن أوروبا مو مثالية، أوروبا فيها سلبيات كثيرة. أوروبا مو بالدولة هذه اللي تحرونها يا جماعة. يعني نعم فيها معمار، فيها نظام، فيها شعب محترم، فيها إنسانية، بس ما فيها ديانة، ما فيها أخلاق. يعني إذا بتربي عيالك بالأخلاق الحسنة مو بالمكان الصحني. وأنا شخصيا يعني عندي أطفال، وحلم حياتي إن شاء الله أني أعيش في دولة عربية مثل الإمارات، قطر، الدول اللي العيال يعني يتعلموا فيها اللغة العربية والدين الإسلامي الحنيف. إن شاء الله يعني عندي خطة في المستقبل إذا الله وفقني أني أنقل العيال كلهم نعيش هناك في أي دولة إسلامية على الأقل. زين الحين وقفت الأمطار الحمد لله. أمور جميلة والله. زين يا الربع، أتمنى يكون عجبكم الفلوق هذا، بس يعني حاولت أعرف نفسي اللي ما يعرفني واللي يعرفني.